مرحبا بكم في الفيديو الخامس من الدورة التكوينية لتحضير مباراة تعليم تخصص التربية البدنية والرياضية. Alors هذا هو الدرس الخامس ديالنا من بعد ما قدمنا دروس حول الرياضات الجماعية أو les jeux collectifs. دابا ندوزو l'athlétisme، وحنا غاديين كنحترموا البرنامج اللي حطينا في الفيديو حتى هو اللي كنا درنا لتحضير مباراة التعليم تخصص التربية البدنية والرياضية. Alors في هذا الفيديو هذا نهضروا على العاب القوى او l'athlétisme. نهضروا شنو هما الحوايج اللي كيكونوا في l'athlétisme والاسئلة اللي كتكون في امتحان ديال مباراة التعليم حول l'athlétisme، و après نديرو فيديوهات باش نشرحوا كل discipline بوحدها. ولكن في هذا الفيديو هذا غنشرحوا جميع les disciplines اللي عندنا بواحد الطريقة اللي هي عامه، و après ندوزو les vidéos ديالنا بطريقة خاصة لكل discipline عندنا باش كلشي يفهم مزيان. Alors بالنسبة l'athlétisme، شنو هي l'athlétisme؟ L'athlétisme هي un ensemble de disciplines sportives regroupe les courses، les sauts، les lancers et les épreuves combinées. يعني l'athlétisme عندنا فيها en général كنقولوا l'athlétisme، يعني كنقولوا les courses يعني الجري، و les sauts يعني القفز ورمي، les lancers و les épreuves combinées كيكونوا فيهم القفز والجري ورمي. يعني une fois تسمع l'athlétisme عارف les courses، les sauts et les lancers. مفاهمين؟ بالنسبة l'objectif، l'objectif هو démontrer des performances physiques dans différentes disciplines. يعني هدف هو انه كل athlète انه يبين لنا الاداء ديالو ولا المجهودات ديالو في اي discipline. بالنسبة les disciplines de course، دابا نبداو بالجري هو الاول، course. شنو عندنا في course وشنو خصنا نعرفوا على les courses؟ Course عندنا فيهم course de sprint، course demi-fond، de fond et de haies et course de relais. بالنسبة course sprint، sprint عندنا فيها 100 متر، 200 متر و 400 متر. بالنسبة course de، يعني كنقولوا en général اقل من 400 متر هما les courses de sprint. بالنسبة ال course de demi-fond كيكونوا ما بين 800 متر حتى 3000 متر. عندنا فيهم 800 متر، 1000 متر، 1500 و 300 متر steeple. بالنسبة ال course de fond عندنا اكثر من 300 متر، يعني عندنا هما les courses اللي فوق 300 متر. Par exemple عندنا 500 متر، 10000 متر، semi-marathon et le marathon. بالنسبة لواحد السؤال كيتحط في المباراة التعليم على par exemple كيجي يقول لك semi-marathon شحال فيه من كيلومتر، يعني خصك تكون عارف انه فيه 21.097. ماراثون حتى هو كيقول لك، ما كيقولش لك، كيقول لك شحال فيه من كيلومتر، ولكن ما كيعطيكش شي ارقام اللي متفاوتة، كيقدر يعطيك 41 ولا 42.120 و 42.195 كيلومتر. يعني خصكم تكونوا عارفين داكشي exact. بالنسبة لل course de haies، course de haies عندنا فيها 110 متر haies les hommes، les femmes عندنا 100 متر و 400 متر بالنسبة les hommes و les femmes. بالنسبة لل course de haies شنو هما الاسئلة اللي كيعطيو فيها؟ بالنسبة لل course de haies كيقول لك ما بين la ligne de départ واول haie شحال كاينه من متر، ما بين les haies شحال كاينه من متر، ما بين dernière haie و la ligne d'arrivée شحال كاينه من متر. هادشي كامل غادي نديرو ان شاء الله وغنشرحو لكم. انا غير كنعطيكم دابا une idée générale شنو كيتحط والاسئلة اللي كيتحطوا في العاب القوى. بالنسبة لل relais عندنا 4 fois 100 و 4 fois 400 متر بالنسبة هادو les femmes و les hommes. بالنسبة للاسئلة اللي كيتعطاو راكم عارفين، بالنسبة للناس ديال ال I2S l'ENS غيكونوا عارفين هادشي. الناس اللي ما قراوش في l'ENS لا I2S راه كنشرحو حنا بواحد الطريقة اللي عامة باش كلشي يستافد، وكما قلت لكم كنهضر باللغة العربية واللغة الفرنسية باش الناس اللي ما عندهمش مع اللغة الفرنسية حتى هما ما يكونش عندهم اللغة ك obstacle انهم ولا كعائق انهم ما يديروش مباراة التعليم. باش تعرفوا انه في les relais كتكون عندنا واحد la zone d'attaque و zone de transmission. كيكونوا كيسولوا على شحال المسافة ديال اللي كاينه zone d'attaque، zone transmission. هادشي غادي نشرحوه بالتفصيل في الفيديوهات الجايين. عندنا disciplines de saut، يعني القفز. شنو هما les disciplines اللي عندنا في القفز؟ عندنا saut de hauteur، saut à la perche، saut en longueur. هذا كيدار بزاف في les établissements sportifs، اللي هو القفز الطولي، هذا ما كاينش شي واحد اللي ما يكونش داو. وعندنا le triple saut، يعني كيداو combinaison de 3 sauts. هادشي كامل غادي نشرحوه دابا، كنعطيكم une idée générale على l'athlétisme شنو كيكون فيها. بالنسبة les disciplines de lancer، عاوتاني lancer de poids، هذا تا هو ما كاينش شي واحد اللي ما يكونش داو في مين كان كيقرا في ال lycée ولا في collège. lancer d'une boule métallique le plus loin possible. هادو كاملين، هاد les lancers كاملين، ولا في القفز ولا في les sauts كاملين، كي خصك دير اقل بالنسبة لل lancer ولا les sauts، خاصك تنقز اكبر ولا ترمي اكبر مسافه. وبالنسبة les courses، يعني جري، خصك تجري واحد المسافة في اقل توقيت. بالنسبة les lancers عندنا حتى هما اربعه: lancer de poids، lancer disque، كيكون عندنا واحد disque، lancer javelot، و عندنا lancer de marteau. هادو هما les lancers اللي عندنا، حتى هما غادي نشرحوهم ان شاء الله في فيديوهات الجايين اللي يكونوا soit اليوم ولا غدا. بالنسبة les épreuves combinées عندنا جوج، عندنا ديكاتلون و heptathlon. هاد الجوج هادو كاينين، هذا بالنسبة les hommes وهذا بالنسبة les femmes. كيفاش كيكونوا؟ كيكون عندنا كيتنظموا في 2 jours، كيكون فيهم هاد les disciplines. بالنسبة هاد la note هذا كيقول un athlète doit participer à tous les 10 épreuves pour être classé، يعني كيدير هاد les épreuves هادو كاملين ومن بعد كيجمعوا ليه la note وكيعطيوه score ديالو، واش هو الاول ولا الثاني. كما الحال هنا عاوتاني، هذا بالنسبة les femmes وهاد l'épreuve بالنسبة les hommes. حاجة اخرى نزيدو triathlon. triathlon ماشي épreuve ديال l'athlétisme، حيت كما قلت لكم les épreuves l'athlétisme كاينين عندنا ثلاثه: les lancers، les courses و les sauts، وزيد عليها les épreuves combinées اللي شرحت لكم دابا. بالنسبة للترياتلون كيتحطوا اسئلة عليه، علاه بغيت نزيدو حتى هو. كيتحطوا اسئلة عليه في مباراة تعليم تخصص التربية البدنية والرياضيه. يعني شنو هو triathlon؟ triathlon هي le triathlon est une compétition multisport composée de trois disciplines enchaînées: natation، cyclisme et course à pied. يعني هذا هو ترياتلون، كيكونوا فيه ثلاثة ديال les épreuves، يعني natation، cyclisme، course à pied. déroulement: اول حاجة كيبداو بال natation، après transition عندنا cyclisme، après transition عندنا course à pied. بالنسبة في مباراة التعليم، شنو السؤال اللي كيسولو؟ كيقول لك بالنسبة للترياتلون شنو هما les épreuves اللي كيكونوا فيه؟ كيعطيك مثلا natation، cyclisme و course، وكيعطيك سؤال ثاني. كما كتعرفوا مباراة التعليم الكتابي كيكون فيها ديما كيكونوا ال QCM، يعني كيقول لك كيعطيك السؤال الاول فيه natation، cyclisme، course، السؤال الثاني كيعطيك natation و cyclisme شي رياضة اخرى. كيعطيك ثلاثة ديال اربعة الاسئلة وانت خصك تختار وحده، ولا كيقول لك دير لي بالتتابع. كيعطيك مثلا ال cyclisme هو الاول ويعطيك natation وال course، ويقول لك ويعطيك عاوتاني، المهم يعطيك اربعه ديال les questions ويقول لك اشرح لي، عطيني الجواب الصح. يعني خصكم تردوا البال، ترياتلون كيتحط حتى هو، ولكن كما قلت لكم ماشي épreuve ديال l'athlétisme. بالنسبة les épreuves ديال l'athlétisme خاصكم تبقاو عاقلين عليهم كما كنت هنايا. L'athlétisme est un ensemble de disciplines sportives regroupe les courses, les sauts, les lancers et les épreuves combinées. Alors, كما قلت لكم هاد ال résumé اللي عطيتكم دابا على l'athlétisme ضروري انكم تقيدوه وتكتبوه عندكم. وبالنسبة الاسئله، انا عطيتكم الاسئلة اللي كيتحطوا في كل discipline. و après نشوف ندير لكم فيديو كنشرح لكم les courses بوحدهم، les lancers و les sauts، باش تفهموا مزيان، حيت parfois كيقول لك en cas d'ex aequo، يعني في التعادل عندنا في ال saut، شنو الجواب الصحيح، كيفاش كنديرو اننا نكلاسيو الاول والثاني. Alors هادشي كامل ان شاء الله نطرقوا ليه. نتمنى انكم تكونوا استفدتوا. ما تنساوش اننا باش كنديروا هاد الفيديو، باش كنديروا التلخيص، كنديروا واحد المجهود اللي هو كبير. هادشي ما كيدارش gratuit، كيدار بالفلوس. Alors شجعونا في les commentaires، دخلوا عندنا les réseaux sociaux ديالنا باش نستمروا ان شاء الله وكلشي يستافد. نقول لكم الله يعاونكم، نتلاقاو في فيديو جاي.